مساكم الله بالخير جميعا. اليوم في حلقة جديدة من تريلر وفي موسم جديد من تريلر. احنا الحين في الموسم الثالث. شكرا لكم كلكم صراحة على كل الاشياء اللي قدمتوها وسويتوها معانا، وراح ان شاء الله نوعدكم ان الموسم هذا راح يكون مختلف، مرة مختلف. وبعدين ادري انه بريك انا طول، مو شغلتنا شغلة مزاج يا جدعان. يعني احنا بنغيب عشان نخطط، بنغيب عشان نفنن. ما تشوفون هنا في اوسكار وفي تريلر وفي خزان حق وارنر براذر سرقناه من عندهم، وهذولي عماير جيراننا، فيعني ما نعرفهم ترى اغلبهم. عرفتوا ليش؟ انتوا سويتوا لي معروف يا جماعه، ما تدرون قديش انتوا خليتوني اتخلص من هذه الصبوره يا جماعه. الصبوره هذه اللي قد قلت انه بنجيب فيها مليون مشاهده، لا احنا جبنا في واحده من المقاطع 3.7 مليون مشاهده. قدرت اخيرا اني اتخلص وضيفنا الحلقة اليوم راح يكون أحمد حلمي. ايوه أحمد حلمي راح إن شاء الله ما ححرق عليكم، بس ترى بيشوف المقطع هذا ولازم نستقبله بلايكات عشان إنه يشوف كذا في استقبال حلو. خلونا نبدأ، يلا. طبعا في الفترة الماضية صار في أحداث مرة كثير صراحة، يعني وخصوصا يعني بعد لكاسة، غير انه اليوتيوب صار مليان ما شاء الله مقاطع اغاني عراقية ما بيني انا وطوكيو. ما علينا من هذا الشيء، الله يسامح من كان السبب. صارحني شي يدور ببالك. بريكنج باد رجع بفيلم اسمه الكامينو، الفيلم اللي ما أرضى أشد المتعصبين والمتشددين للمسلسل. تعرف أنا يوم شفت الفيلم إيش جاني إحساس؟ شفت المتقاعد لما يقعد في البيت فاضي ما عنده شيء كذا طفشان، يقعد يسمكر في الكهرب، يقعد يصلح سباكة، يصلح أنوار، أي شيء بس يبغى يشغله. فينيس جيليجن نفس الشيء، هذا اللي أعطاني إحساس إنه فاضي ما عنده شيء قام سوى فيلم. طب ليش تسوي كذا يا أخي؟ كم تقدر تسوي أحسن من هذا الشيء يا أخي؟ حرام عليك، الله يسامحك. طبعا ما ننكر الجماليات في الفيلم، لا أبدا صراحة في أشياء رهيبة سواء من صورة من أحداث وحنين. يمكن أنا أتكلم عشان أنا والله يعني أحب المسلسل كثير وقاعد يأثر فيني، بس والله انقهرت. طبعا قبله جاء فيلم الجوكر، الفيلم اللي ما خلى احد ما تكلم عنه في العالم، الكل اللي له في الافلام واللي ما له في السينما، ناس تقول مره مو حلو لا ما يستاهل، وناس تقول انا ابغى اتفرجه 10 مرات، عادي جدا. طبعا بنتكلم لكم ان شاء الله الحلقه الجايه عن اهم الاشياء وابرز الاشياء اللي في فيلم الجوكر الناس ما تدري عنها، كذا اشياء في الدهاليز. فيلم الجوكر حاليا يعتبر اعلى فيلم مصنف للكبار فقط حقق ايرادات في تاريخ السينما، وقدر انه يتعدى الوسخ ديدبول. ما حد ينكر انه وسخ. فيلم ذا ايرشمان، الفيلم اللي كل اللي في كوكب الارض والكواكب المجاورة ينتظرونه، اللي من اخراج مارتن سكورسيزي هذا العبقري، وبطولة جهابذة واباطرة السينما في امريكا، روبرت دينيرو، الباتشينو، جو بيشي، مو بيشي من بيشة، لا جو بيشي حقه اسمه بيشي. الفيلم اللي كل ما دخل في مهرجان يحقق أصداء جميلة، يعني الناس كلها تمدح. ولا الحين ما شفت الفيلم، بس عندي إحساس إنه الفيلم هذا بمثابة حفل اعتزال فخم لجهابذة التمثيل اللي ما زالوا أحياء. I'm saying to the best of my recollection, I must recall on my memory, I cannot remember. Let me give McGee the phone, okay? You take care of yourself. Was behind the disappearance of James Hoffa. Mr. Sheeran, everybody who do you know who, if anyone, was behind the disappearance of James Hoffa? Which is what you do. On the advice of counsel, I respectfully decline to answer that question on the grounds that it might tend to incriminate me. طبعا اللي يخليني متفائل اكثر انه الباتشينو فاز الاسبوع الماضي بجائزة افضل ممثل مساعد في مهرجان هوليوود السينمائي، واللي سلموا الجائزة هو المخرج العبقري اللي كان له فضل بعد الله انه الباتشينو يطلع للعالم ونعرفه، فرانسيس كوبولا، اللي هو مخرج الثلاثية العظيمة
Godfather. الفيلم بيطلق رسميا في 27 نوفمبر. أزيدكم من الشعر بيت. مهرجان القاهرة السينمائي راح يفتتح بهذا الفيلم. Under the contract, do you drink on the job? No. You ever hit anybody? On a job? Yeah. Hi, nice to meet you. It was like the army. You followed orders. Back then, there was nobody in this country who didn't know who Jimmy Hoffa was. والله لو صارت يا جماعة وقابلت الباتشينو يعني الباتشينو يا رب. أبل تي في بلس انطلقت في العالم وهذه أبرز أعمالها المتوفرة حاليا. كل التفاصيل اللي بنحتاج نعرفها عن الاشتراك وطريقته، ايش الاشياء اللي متوفره، ايش اللي ما متوفر، ايش اللي بفلوس، ايش اللي مو بفلوس، اشتراك سنه ولا شهر ولا يوم ولا اسبوع، بنشوف يعني. ان شاء الله راح اعلمكم اياها كل الحلقه الجايه. والله يا اخوان انها في زحام من النعم. ابل، ديزني، نتفليكس، على الاقل اعرف فلوس يوم بتروح. الفقرة هذه فقرة أفلام تعرض حالياً في السينما. في كل حلقة من تريلر الموسم ده راح نلخص لكم ونجيب لكم الأفلام المعروضة حالياً بحيث أنك أنت تعرف في شيء نزل جديد ولا لا. خلونا نشوف. No, I'm James. Oh. Hi. You can hear me. You're magic. Like me. Pearl Harbor is the greatest intelligence failure in American history. This can never happen again. Gentlemen, we are Smoke Jumpers, the most elite team of firefighters in the world. We must be at our very best. It was supposed to be Judgment Day. My son John and I stopped it. Saved 3 billion lives. I remember the story of an evil witch. When I look out. And we're tickety-boo. How much do you think she's worth? Millions. I'm gonna take it all. وعندي لكم مفاجأة. فيلم فروزن 2 راح يكون افتتاحه في السعودية تاريخ 19 نوفمبر. الفيلم اللي مو بس أطفال العالم ينتظرونه، حتى الأطفال الكبار اللي في حالتي ينتظرونه. يعني أنا من الناس اللي متعلق صراحة كثير في فروزن، خصوصا الجزء الأول لما كان فيه بغض النظر عن الصوت الوحش، بس إنه ترى مرة حلو الفيلم. الجزء الثاني يقول لك أحلى من ناحية أحداث وأغاني وفي إثارة أكثر وفي يعني قصته مرة أحلى. I promise. Find the answers about the past. I believe in you, Elsa. More than anyone or anything. Frozen 2. المفاجأة مو هنا، المفاجأة اني راح اوزع لكم تذاكر العرض الحصري اللي بيكون في الرياض ان شاء الله اجين تاريخ 19 نوفمبر على حسابي في انستغرام. شوف انا علمتك، حسابي في انستغرام راح اوزع التذاكر هناك، راح نسوي مسابقة كذا واللي يفوز الله يوفقه ان شاء الله. نشوفكم هناك. في فقرة في خاطري من زمان أسويها، أفلام عظيمة. ليش عظيمة؟ نمسك واحد من الأفلام الخالدة ونطلع أسرار عظمته. راح نبدأ نسوي الفقرة هذه من الحلقة الجاية إن شاء الله. أبغى من كل واحد فيكم يكتب لي في الكومنت تحت إيش هو الفيلم اللي بالنسبة له عظيم، وإحنا راح نطلع أسرار العظمة هذه، لأنه أنا مؤمن دائما إنه كل عمل فني عظيم له أسرار عظيمة. زي ما يقول لك كل رجل عظيم يعني معاه امرأة عظيمة. ما له دخل مثل، بس أنا قاعد أحاول سوي ربط في هذا. فاستنى افلامكم تحت عشان نشوف هذا، واللي شو اسمه بيطلع اسمه.
واضحة صح؟ حلوة. مسلسل الشابو على نتفليكس هو نسخة حية من بابلو اسكوبار بس في المكسيك. Chapo es el narcotraficante más importante de México. Su captura es una victoria contra el narcotráfico. One of the most wanted men in the world is behind bars now. Jimmy, ¿a dónde vas que no puedes esperar? الأحداث الأخيرة اللي صارت في المكسيك يمكن هذا الشيء اللي بحكيك عنه مو عشان شيء بس عشان يمكن يصير عندك فضول أكثر إنك تبغى تشوف المسلسل. الأحداث الأخيرة إنه ولد هذا المجرم وهو مجرم مثله أمسك من الشرطة في المكسيك، فقامت عصابته اللي هي عصابة الأبو نفسه قامت وثارت على الشرطة وسوت عملية طلق عشوائي في الشارع، قتلت المدنيين على الشرطة على المهم إنهم سووا حالة من الهمجية بشكل مو طبيعي، أجبرت الحكومة إنه الولد هذا يطلع من السجن. المصيبة مو هنا كمان، المصيبة إنه الشرطي اللي مسك الولد قبل كم يوم لقيوه ميت في سيارته ب155 رصاصة. شوف قديش هم مجرمين، وفعلا بتشوف أحداث مقاربة لهذا الشيء في المسلسل نفسه. فالمسلسل قاعد يحاكي الأحداث، هذه الأحداث صارت مؤخرا، فأنا يوم شفتها بعد ما شفت المسلسل فعلا كنت عايش الجولة إنه فاهم القصة وعارف الأحداث كاملة. فلما صارت الأحداث ذي قلت وات إيش فيه؟ طبعا المسلسل مكون من 3 مواسم متوفر على النتفليكس، وعشان تفهم الأحداث اللي صارت لازم تعرف إيش قصة هذا المسلسل ومين هو الشابو، والشابو ترى لسه عايش. عشان كذا أنا ما أبغى أروح المكسيك، ما أفكر حتى. ضيفنا الأول في أول حلقات الموسم الثالث من برنامج تريلر هو الفنان الرهيب والرايق أحمد حلمي. هذا الإنسان الجميل اللي حبيناه بأفلامه، بطريقته في التمثيل، بإفيهاته، بأدائه، بسرعة بديهته في برامجه حتى اللي سواها. إنسان جميل بمعنى الكلمة. تقريبا كلنا نعرف أفلام أحمد حلمي وحافظين يمكن كل إفيهاته فيها. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. لا ايوه بيجي عندنا. خلينا بس في فري الاول. انت مين؟ انا مصري. بس اللي ما نعرفه ايش الافلام اللي يحبها احمد حلمي، ايش جوه في المسلسلات، وش اللي يتابعه منها، وش هي قائمة احمد حلمي. تبغون تعرفون؟ يلا نشوف. كلنا نعرف احمد حلمي وكلنا بنحب احمد حلمي وافلامه، بس ما نعرف احمد حلمي ايش يتابع. بتابع ايه؟ من ناحيه الافلام والمسلسلات. يعني خليني اقول لك ايش هي الافلام الايقونيه بالنسبه لك اللي مستحيل انك تنساها. افضل فيلم بالنسبه لك ايش هو؟ افضل فيلم بالنسبه لي فيلم اسمه اي ام سام بتاع شون بين. Time that you get your own lawyer. This is one of the best ads I've seen in the yellow pages. You're my lawyer. الله. مثلا الله حلو. Awakening بتاع روبرت دينيرو. You people take for granted. I'd go for a walk. يعني دول فيلمين انا بحبهم قوي. ثم بعد كده بيستهويني انواع الافلام زي شاتر ايلاند مثلا، زي سكس سينس، زي ذا اذرز. يعني في حاجات كده شويه اللي فيها ميستري اكثر احيانا والتريكس. يعني بعد شويه بتكتشف حاجه ولكن دايما بشكل انساني. يعني مو زي افلام مارفل مثلا. لا مش قوي، مش قوي. بس بشوفها بس بشوفها للتثقيف. طيب والمسلسلات؟ المسلسلات اكثر مسلسل يمكن شدك الفتره الماضيه وفعلا لو جاء الحين اللي قاعد يجي في بالك الحين لو واحد بتقول له تابع المسلسل ده، ايش اللي بيجي في بالك؟ بص انا متابع جديد لنتفليكس مثلا، مش من زمان قوي. شفت 3-4 مسلسلات. لو هتكلم عن المسلسلات المصري، موجة حارة، نيران صديقة نوع، موجة حارة نوع اخر. طبعا انا عاشق المسلسلات القديمة بتاعت زمان. يعني الحلمية ورأفت الهجان واحلام الفتى الطاير، دي حاجات هم احلام الفتى الطاير، بابا عبده، دي حاجات بتعمل نوستالجيا كده عندنا. حلو. ولكن لو هنتكلم على الجديد، انا لسه مخلص مسلسل اسمه Living with Yourself. No, it's fine. Do you know a place that sells guns? ده مسلسل فكرة عبقرية جداً. وإنسانية صح. جدا فيها ديب مينينج. يوم نيجي نركز قوي. فيها إنه إحنا مو بس اللي بنصنع السعادة، يعني السعادة فينا بالضبط. حتى لو فتش بس حتى لا يعني وكمان فيها غير من نفسك. يعني ما تموتش. يعني فيها معاني حلوة كتير. طبعا لا كازا دي باب برضو او ماني هايتس اعتقد هو بيحمل اسمين نفس الاسم اسم عالمي واسم. برضو من الحاجات اللي عجبني فيه انه في ستوريز بني ادمين جنب الثريلر وجنب الاكشن وجنب فده برضو نوع بحبه. ناركوس برضو من المسلسلات اللي عجبتني. في سباي شفته مؤخرا برضو، فوضى. حلو. وعايز اقول انه احنا لازم الفن سلاح ناعم، او احنا قوة ناعمة. اما اعمل لك مسلسل تتعاطف مش تتعاطف، ولكن تبتدي ياخدك وتبرر للعدو او تبرر لشخص سلبي،
دي لازم ناخد بالنا كويس قوي، لان احنا لازم نرد. صح. بالضبط. طيب من هو الممثل اللي اثر في احمد حلمي في هوليوود؟ هو انا اصلي بحب شون بين جدا. دول من الممثلين اللي انا بحس ان هو في عنده جواه حاجه كده زي عفريت. ولا انسى ابدا المشهد لما وقف كان واخد الاوسكار اعتقد، وكلهم وقفوا سقفوا له. قد ايه هو يعني عظيم ومهم ومقل يعني. صح. بس هم من الناس اللي انا بحبهم جدا جدا. الله، شون بين. الله يخليك. ثانك يو. واتمنى فعلا انه نشوفك في اعمال جايه حاليا باذن الله. والله ان شاء الله. ايش توقعاتك للمسلسل ما وراء الطبيعه؟ ده تأليف دكتور احمد خالد توفيق واخراج عمرو سلامه، واعتقد انه المسلسل ده هيعمل صدى كويس جدا، لانه دكتور احمد خالد توفيق ده من الكتاب المهمين جدا. جمع ما بين كل الحاجات الصعبة، انه يكون كوميرشال وعنده فكر وعنده انسانيات وعنده وافكاره سابقة زمنه. توفاه الله من قريب، الله يرحمه. هو احد الروائيين والكتاب اللي ما خدش حقه كما يجب. نفسي كل اعمال دكتور احمد خالد توفيق تتعمل، لانها حقيقي هتعمل اختلاف. صح. وهو من الناس اللي شبه قوي اعمال نتفليكس. اليوم انا مره مبسوط صراحه اني شفتك، وانا كمان مبسوط والله. ونورت السعوديه مره ثانيه باهلها وناسها. انت من اهل السعوديه. انا محسوب عليك. انت ولد السعوديه. 10 سنين مش بسيطه يعني، صح ولا لا؟ طبعا. الله يسعدك. ان شاء الله راح تطلع الفقره هذه قائمه احمد حلمي بالافلام اللي انت قلتها وبالمسلسلات اللي انت ذكرتها، فشكرا لك جدا. العفو. الله يسعدك. من كل اذا تبغى قلبي تقول كلمه للجمهور، اكيد لايك شير سبسكرايب او اي حاجه في خاطرك. سبسكرايب واعملوا لي تاج. هعمل لك تاج. ابعتوا لي لينك، ما اعرفش يعني ايا كان. عايز اشوف اللي عملناه ده هيبقى فيه ايه. من عيوني من عيوني. تسلم عيونك. الله يسعدك. الله يخليك. تسلم لي حبيبي. الله يخليك. على خير. شكرا. شفتوا؟ لا تنسون تمنشنونا مثل ما قال. فعليا نبغى نطلع له في كل مكان، تويتر، انستغرام، فيسبوك، نمنشنه في كل، نطلع له في كل منشن على الحلقه. بس قبلها يا جماعه انتوا هنا كمان يعني لازم نسوي لايك، عشان الرجال يوم يجي يشوف فيه ترحيب حار باللايكات. لايك وشير وسبسكرايب وفعل زر التنبيهات عشان يوصلنا كل جديد. ان شاء الله ان الحلقه عجبتكم. نشوفكم على خير. مع السلامه.